هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة هابي جيرل. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. نقول لكم صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم. وثاني حبيت نبارطاجي معاكم مشترياتي تاع العيد، ان شاء الله تعيدوا بصحة والهنا. تاني نبداو بهذا الفيديو نوريكم مشتريات. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو اللي تعم الفائدة. ما قلت لكم حبيت نشونجي style، voilà ديما نشري le jean، ديما نشري كلاسيك مضيق شوية، ديما نشري راكم تعرفوا اللبسه تاعي. بصح هاد الخطرة قلت علاش ما تبدليش ال style تاعك و même في العيد. voilà شريت هذا، حبيت la tenue classique، شريت هذا البونطالون شباب بزاف، la couleur تاعو شابه وعنده هذيك الحاشية، هذيك la ceinture، la fermeture، وعنده ال bouton هكذايا. la couleur تاعو جاية crème parce que كان عندي foncé، شفتوه شحال من خطره. هو شوفوا من تحت جاي واسع تتحي به. دخلت قلت ندير دوره داخل هذيك la boutique وشفتو غير هذا اللي قعد ال dernier، voilà داوه كامل. بصح كي شفت la taille تاعي et tout mais عجبني très très magnifique. ما عنديش هاد ال style هذايا العريض هذا، قلت لكم عندي الكلاسيك، عندي ثلاثة les pantalons صح ما جوش كيما هذا عريض من تحت. حبيت نشونجي برك ال modèle، la couleur et tout. تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو اللي اللي حابة تعرف كيفاش نفوت العيد، واش لبست، واش ماكيت، كيفاش حطيت، يعني كلشي gâteau et tout، غتلقاو رابط في صندوق الوصف هاد la vidéo. هنايا شريت هادو، شريت ثلاثة. الموديل الاول هذا تاع اختي، عنده les papillons، la couleur كاين blanc، كاين noir، كاين marron، marron foncé. بصح انا قلت لها دير blanc شباب بزاف، surtout كي تلبسي الجبة ولا la robe ولا يجو شباب عليك، parce que ال marron ماشي مليح. شابين ال marron تاني وشابين les noirs، بصح la couleur يعني شابه très magnifique. voilà دوك تشوفوا تاني la deuxième sabot، كفاولها شابين يعني ملاح، ماشي جايين هكذا bombés هكذايا. عجبوها وشرتهم، وكانت la boutique معمره الله يبارك، كاع شراو من تماك. انا عجبوني parce que هزينا وحده قلت لها لا لا هادي بزاف جاية شغل فات، alors هادي شابه. هادي la deuxième، شوفوا عندها هذاك ال design هذاك ال brillance. voilà هادي تاع اختي الاخرى، هي تحب la couleur marron، voilà شراتها. alors هادي تاني شابه، هادي كاينه في le noir، كاينه في ال orange، كاينه في les couleurs tout، mais خيرنا هادي، هي تموت على ال marron بصح شابه، لا غير شابه. مازال تاني قعدوا حتى الاخر la vidéo باش تعرفوا تاني مازال la troisième. قلت لكم هادي تاع اختي الاخرى شابه بزاف، انا عجبتني صراحة. هزينا ثاني وحده بصح ما هادي تاع ماما، هادي ثاني شابه، surtout هادي عجبتني ال design تاعها، la couleur، ال modèle et tout، لا غير شابه بزاف. هادي تبان لكم بزاف كلير بصح في la caméra برك والضوء كان بزاف flashé. هادي ثاني شابه. voilà هادو هما تاع العيد. قولوا لي في les commentaires شكون نعرف نخير ولا لا. لا شريت لهم وشريت ليا ثاني، بصح قلت لكم les sabots ما لقيتش، مازال راني يا نشري يا نلبس هادو تاع اختي parce que مازال جداد، شفتهم عجبوني تاني قلت معليش نفوت بهم العيد. voilà قالت لي عندي وحده، دوك تشوفوا تاني واش شريت، قعدوا حتى الاخر قلت لكم. voilà ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وقولوا لي نتوما est-ce que شريتو ملابس تاع العيد ولا لا لا، كيفاش فوتوا رمضان، واش هيتوا للعيد، est-ce que غلبكم رمضان ولا لا لا. est-ce que كاين تحواس في رمضان ولا لا لا. Voilà، انا شريت هادوما les baskets، عجبوني بزاف بزاف. Voilà la couleur بيضاء تبان لكم، وصح بيضاء. طاح لي واحد بصح هزيتوه، معليش، essentiel انا هذا style تاعي. دوك نوري لكم البونطالون مع هاد la basket، جايين شباب بزاف بزاف. Voilà، عنده هذاك ال design، عجبوني، قستهم ثماك في الحانوت وعجبوني بزاف. بصح les lacets تاعهم، يعني خيوط تاعهم، جايين حاشيه، ما على باليش est-ce que ملح ولا. L'essentiel عجبوني هادو اللي لقيت برك، لقيتهم كامل خلصوا، صح قلت نديها. وكنت لابسه هذاك البنطالون اللي شريت العيد باش نعرف واش نجيب لكم les baskets et tout. هاد ال pantalon voilà، وهذه هزيتها. شوفوا جايين شبين بزاف بزاف، انا عجبوني صراحه. Voilà، قولوا لي في les commentaires est-ce que نعرف نخير ولا لا لا. ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هاد la vidéo تاعهم الفائده. نقول لكم صحة رمضانكم، صحة فطوركم، صحة سحوركم، وصحة عيدكم. استنوني في العيد واش نحط واش نلبس، يعني نبارطاجي معاكم المكياج اللي نحطو كل شيء. نتلاقاو في فيديوهات جديدة بحول الله. Bye، à la prochaine vidéo.